شلونك شباب؟ وياكم عباس دكتور، وياكم عباس دكتور اسطوري. جاناكم لعبة شوي، وياكم عباس دكتور، جاناكم لعبة شاورما. حبيتوا دعم الثالث كلش دعم حبيتوا شباب. ويلا شباب، يلا بسم الله. طبعا اليوم فلوسي 12,000. تدلل. يلا بسرعة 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 شباب، حط لايك واشتراك. What؟ من هذا شباب؟ الله يستر، انا خايف يجينا واحد. بس اكو شباب نعطيك صورة والله عرياني بخري. يلا please، حيسب علينا شباب يمكن. فقالوا شنو يا شباب؟ طورت واشتريت، ليش 12 عندي؟ والله شباب شوفوا صار بيه. حبيت شباب، حط كم تقيموني بال10؟ بسرعة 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 بسرعة. مشكلة يطول ما صاير. شباب لوتي طلع هلوت من عندنا. شباب تقبلون؟ احنا ما نقبل. يلا بسرعة، والله هسه بس اوقف. تعال شو تسوي؟ تعال شو تسوي؟ تعال شو تسوي؟ اعطاني بس ربع حيوان. طيب بسرعة، تاشدي تورطت من اشتريته، لازم اكو حل. تسوي بسرعة بسرعة. يلا بابا، حطوا لايك اشترك إلى 500,000، 500. هات كده، يلا يلا، ثاني ألف. السلام عليكم، معكم أسطورة الشاورما عباس وجناب أبو نخف انطلاق هذا. نحكي وياك، شلونك شلونك شلون صلحت القرعة مالتك؟ والثاني ابو خشم، شلونك ابو شوارب؟ جاني هاي تحترق. بسرعة بسرعة بسرعة، تعطينا واسكت. okay يلا ولي. لا تبكي بروح امك، لا تبكي. هسه طيق معدلة، هسه طيق معدلة. بسرعة. okay ابو خشم، ايش سويت؟ تورطت من اشتريت يا شباب. اليوم اسوء يوم. يلا حط ربح مالاتي. شباب اذا تريدون الحلقة يمكن الخامسة، اذا تريدون الحلقة الخامسة شباب، انا اريد دعم، فجروا بالمشاهدات، انا اريد مشاهدات. وهم وما شاف لعبة ماني كرافت روح شوفها، روح روح روح، حاطك اياها بالوصف بالوصف. بروح اضحك عليهم. جيب الموني ما 99 121. نشوف ما طلعتني هاي السالفة. يلا بسرعة اوصل لي. صار هيك طلعت ايه. حرامي بيسرق، حرام حرام حرام. 9 ايام. هاي الحيطة الزرقاء اللي مكسرة. ها كوباي. دورة تعليمية لشغيل. okay. عصير برتقال، شوية دبس رمان. okay. وصل. بس كل ما يشوف لا تضل، هاي الشواية بتحمص السندويشة أسرع. والحلو الموضوع. اخر محاولة حتى نروح شباب، ممكن نلعب اربع مرات. الثاني الثاني، بسرعة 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 بسرعة، اقول لك بسرعة، اسرع شيء بالوقت، اسرع شيء. بسرعة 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 بسرعة، ركض. وهم نجي عن ابو النصاب. شدد حبيبي، عصير برتقال. تتلفه مو اعطيك نص لفة يا حيوان. اكتبوا لي شباب، حط عليك بلادي تتعصر، اعطيك عصير بس ما اعطيك اللفة مالتي. يلا للناس نشوف. تعال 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 لوتي. ايه كذاب لوتي، جيبولي خلاص خلاص اعطيكم، بس اوقفوا بس اوقفوا اوقفوا اوقفوا. من يرجعون هاي؟ طون صار يعطوني بس 1000، اتذكر كان يعطوني ارباع، هاي ما اعرف شنو. بالعصر ونشت تعطي، لا لا يا ابو الغباء، يا حين اعطي هذا يصص. إيه؟ بسرعة ابو الغباء. سويت يعني ما اعرف يمكن 750. يلا اقفوا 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 اقفوا، صلوا على محمد. ما ابغى غش بتونا، ابغى كل شيء. يلا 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 بسرعة اعطيني ال money. يلا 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 ألا بعيوني ما يدلوني. يلا وقف وقف، نسوي لفة ثانية. أو تسوي لفة ثانية، شلون عرفتها؟ أسوي ثلاث حتى تخلص تخلص. لا فوق تورطت، من كانت هذا؟ تجي تصير احترقت. هاي شباب خسرت. يلا يلا عادي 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 عادي، سقطي هذا. يلا بسرعة هسه واقف شوي، شوي انحرقت. إيه. كانت هذا بسرعة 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 بسرعة، خلص. okay بس okay بسرعة بسرعة، حيخلص الوقت، ما لحق ما لحق. من كان؟